روح روح روح، غلق ال vaisselle الفوق على الريح، غلق مليح طلعها. هاك الزقمارك، هلا ارواح زقمارك هكذايا. هذا غير باش تلبس ليها هادية. روح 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 برك روح. ويلي كيف، السلام عليكم، شو راكم لاباس بخير؟ كالعادة كاسبار عليتي معكم مباشرة من القصبة. رانا en plein mille، يعني سويعة قبل الأذان، سوا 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 على لي بوم دفاع، برايم فاتح لي بوم دفاع، ونهبطو نسركلو. اليوم جاب لي ربي حيزيد يأذن علينا برا. البارح سمحوا لي ما درتش live، c'est لا غالب عييت ما كفانيش الوقت. واليوم ان شاء الله deuxième live. اليوم باقي عند إيه الله يعلم أذن علينا بسيدي رمضان. وشنو على حساب التفاعل تاع الصفحة، اذا كان فيها تفاعل خويا العزيز مليح رانا نشدو معكم السويعه هذه ونديرو معكم حاجة شابه حتى الاذان بين يأذن علينا نشرو قهوة ونطلعو. ما كانش تفاعل خويا العزيز روحوا لتيك توك direct. يعيش خويا ياسين، صحة رمضانكم، الله ينورك عبد الرحمن زيماني الأمة. هكذا نهبطو l'ambiance، نشوفو خاوتنا، نشوفو شوية l'ambiance تاع الحومه تاع رمضان. السلام عليكم، ونطلعو ان شاء الله نفطرو سيدي رمضان. انور خويا العزيز، حبيبي صاحب طورك. السلام عليكم. voilà خويا، نشوف يا نشوفو واش كاين يا خو. السلام عليكم، لاباس بخير. نبداو منا نروحو عند حليم ونجو جايين. مليك يويو لو باغيوش شو ما تشري ولا خلاص؟ شبعت. هوي السلام عليكم خويا. السلام السلام بلال. شنو هذا؟ هذا يبيع لا ايه الهبلك هنا. لا راني كحل راني شو هاد الصوالح هادو. يا ما يكبرش، حنا ما كبرناش. انا ولينا نشوف انا وياك. لا مامو اليوم نهبطو نوطريني وقت توعي خلني العجز شوية. غدوه لا لا غدوه عندهم غدوه. غدوه ماشي. لا لا لونسيتهم برك انايا مثل تاعي في رمضان في ماي. ما نعيط لك كيف كاش ما نحلكش انا كي قلت لهم ما نحلكش خويا عطورك. يلا نتنقلوا لا تخوتنا مليح ما يدخل ما نقصروا معاهم الدار. خويا رامي حبيبي روميلين، روميلين سامحيني روميلين، رايان الام العزيز، رضا العزيز، عمو حليم. وش جبت لنا اليوم حليم؟ السلامة يا الغالي، لي اسمع يا كاين جوز واللوز والبندق. هذا تاع البارح مازال لي خبيته. علاش؟ خبيته هذا وين عييت انا؟ خبيت حطيته في باطا. شوف حبيت حطيته في باطا وطلعته بعيد. تاكل تاكل لا يا ريت. علاه صايم صايم. لا تجيك وحده تاكل تاكل. انا ما نعاودولكش الهضرة، ربي يعاونك على كل حال. تنفع روحك تنفع روحك تاكل. نجيب لك اعطي له صغير، اعطي له صغير ولا اعطي له هذيك كفاية. خلينا ما نكفي. والله العظيم ولا غير مرسول صغير ولا كفاية والله ما تكلوش. نموت على الزلابيه الحمراء. اروح اخويا، اروح حبيبي ريان علي الله ينورك. مختار رمضان من بريدة تحياتنا. راني جاي هاد اليامات. اعطي له بغرفه. وين راه فتحي؟ شوف فتحي. هاك سبالو شكالون. اضرب الجوز. اضرب خويا. شد مليح، شد هكذا. مليح. الله ينورك خويا، هاي امشي. الله ينورك. او كان رمضان او ياكل في رمضان او صايم، شتو صايم او صايم حتى لدوك، راك صايم حتى لدوك. لا لا خلي سيدي، يلا نجوزو منا نشوفو الحباب، نشوفو واش كاين واش ما كاش. Ambiance في جامع اليهود رضا فلافلي الوليد ياكل ياكل يضرب يضرب. وراك شكون فتحي؟ الله ينورك. وسمحوا لي خاوتي مش ازوا وروميلين كليمات فرونس، ناس كليمات فرونس، مرحبا بكم جميعا. علي صعب طولكم خويا. رضا دوك حبه شوف اوا دقنا هذيك سيدي بيع الماركة خويا، سيدي بيع الماركة حبيبي، ما تقلقش راحك. نبداو نتحركوا شوية. هاي يلا يلا يلا. شوف كان قلت كان نشوف تفاعل ما كانش فكرة. الله ينورك عبد الرحمن رضا، صحتكم. الله ينورك خويا، الله ينورك، شكرا خويا رضا. عباك انا نشوف شوية تاع التفاعل نقص، نضرب فيها نطب فيها نروح دير تيك توك يا خوتي، يعني في تيك توك خوتي ياسين بينو باش ما تلفلكمش، سمحوا لي. دوك نحط لكم تعليقات خوتي. يا انا حطيت لكم انا في commentaire من تحت، تحت عادل موسى خويا سلام، الاسم تاع تيك توك خويا العزيز. مرحبا بكم خويا. اروح شوفوا من هنايا، شوفوا كيف حوت فريزه الياس. هاي امشي هيا، لا قدامي هاي هاي حق ال centre وهايا. هذا خويا ياسين تا خويا وليد حمدنا ثاني. الله ينورك حبيبي، les hommes رضا، الله يفتح عليك. هذاك هو التيك توك تاعي، هذاك هو التيك توك تاعي. تعال نقول لكم تيك توك اسمي في تيك توك، يعني نحطو تليفون مراكزه. اسمي في تيك توك هذاك هو. مرحبا بخوتي كاع اللي يجيو، كاع كامل اللي يجيو، مرحبا بكم. قاتلني قتلالي. ايه normal عادي عادي عادي، لا لا عادي عادي خويا عادي بيبي. هاي الزلابيه الحمراء رايان. ها عزيز خويا مزيان، الله ينورك. انا نحب هذا يا هذاك مخلط. هذا واسمو، هذا واسمو كوكياش. كوكياش ايش تقولوا؟ هكذا كوكياش. عنده اسم قيط هذا. ما السلام عليكم. هذا هايل يا surtout كي قد ما يطول يزيد يولي بنين. هذا قد ما يطول يزيد يولي بنين، شغل قلب اللوز يا كحل مولاي كحل. شحال الزلابيه الحمراء رايا كي تجي تشري نقولوا لك شحال الزلابيه، شحال هذه، شحال 40,000 برك خويا. ها عمر عينك عبد الرحمن عشاش. احسن حبيبي عبد القادر، الله سامحني يا عبد القاوي، تلفتوا لي قال اسماء عبد القادر. ارواح يا اخو، ارواح بيبي ارواح، ناس بجاية يا اخو، يعني خايف تجي عندك ما تضيفنيش خويا. الله يعاونك ساعة فطورك. انا خايف يا عبد القاوي يجي لك التما وما تهلاش فيا. تهلا فيا لو كان تجي خويا عبد القاوي. او قال لك 40,000. ناس بجاية يا خويا، لازم الناس تحضر. راني خايف نجي لك وما تهلا ليش. رضا صباح فيها كل خير ما شاء الله. كاين حبيبي الله ينور، كاين امين امسية les hommes حبيبي، وناس بومرداس فارس عبد الرحمن بن قانا les hommes شباب وسام marché كبير. لا لا هذا جمع اليوم تقول لي marché كبير. وش بيك وسام؟ عبد القادر خويا ما شاء الله، عبد الرحمن ما شاء الله. ورينا المطلع، ورينا المطلع، شوف ما كاش المطلع هنا. ها المطلع، شوف المطلع، ها المطلع، ها ها يا سيدي، ها السلام عليكم. هاي c'est bon، انا نوريكم المطلع واش كاين ثاني. صح تموت. طفله طفله طفله. صح بارك الله فيك. انا شنو المطلوع زيد 5 زواتن بوراك وش من دوك تحب كاع كلش وانا نحب كلش انا. مرحبا بك عندي في اي وقت. الله ينورك خويا العزيز. لا بلاد جدود هذيك بجاية وما جيتش ليها. يا شنو تاني؟ شكون هدايا؟ بوراك ناكلو باش جات كوشلين كوشلين. انا مهبول ويق ولا بريود تاع الدخلة عندي امين الله تاع هذا تاع الخويا. انا خدمتي نشهيكم قبل الاذان، هذا ما السلام عليكم. انا خدمتي هكذا نطير لكم ال cadrage نطيرو يا انا ندير لكم غير قبل الاذان. روح ياكل حسن سعود الله ينورك. جعفر وين راهو الروس؟ لا هو في الحومه قلب اللوز عادل كاين كلش عادل يا العزيز كاين كلش. البريول تاع تكون رايح لسيدي عبد الرحمن. مازال ما درتوش هذاك وسام. نسقسيك حاجة، واش من شغل البريول؟ ما كان حتى مناسبه، هي عادة قديمه. هذا ما كان صاحبي، هذا ما كان عادة قديمه. شوف عمك حامد اللي طارت هبال. الله ينور. salle de jeux اللي كانت فيه. الله ينورك خويا العزيز غالي الاتحاد. الله ينورك الحاج. السلام عليكم الحاج عسلي. هذا علي بوزيد. ها ما كاش وين تدخل خو من بكري هذا ما كاش وين تمشي حبيبي. ما كاش المرور، ما كاش المرور. سمح الله. حكمك انا بال grand écran ما كاين والو. جاك يحفظ. اك شغل بور. اكشن اكشن مزيان حكم. sinon كاش نحكموك يا خو. كنت كارثه. سي مرو انا احكي لي على القفه هذه يا برك. القفه ديالي. احكي لي على الحكاية هذه باك نهضروا. فوق هذه شوف لازم يكون فيها قلب اللوز. ها. السنة تاع عمي مصطفى قلب اللوز تاع حميد. عندي. ها. وزوج قراع وشربات c'est bon. شنو كان يقول؟ ما يغلبنيش رمضان. ما يغلبنيش رمضان. صح ما يغلبنيش. قال لك ما يغلبوش الكتاب سامع. شكون انا يغلبني؟ انايا نحب القهوة خويا الشمه. هو كيكذب علينا قلنا ما يغلبناش. لا لا، بوبكر اللي ما يغلبوش. بوبكر. Oui هذاك باينه. شكون هذا زعما؟ هذا كاع ما دخلتوش tournée. هذا ancien joueur كي. راك جابدو كاع. ها oui. يا خلاص. protégé formé من بعد. عندك حاجه عنده profil كاين. هذا protégé formé. باتو. المهم ال profil هو صح، ال profil كاين. كاين profil تاع publicité تاع اشهار راه واجد. لا لا، بعدين نطلقوا له بصراحه. واسمك؟ خليه يسمح فينا من بعد. ما اسمك داخل يا خويا. صحة فطوركم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله. هي صحة شربتكم هي. الله ايش خدمة يا ياسين؟ او صراحة ياسين. او ندر والله غير ندر. الله خويا العزيز الغالي رمضان مبارك خويا. خلاص ما يعيط لك. شكون الصهراوي؟ لا حسام حسام. يا خلاص. او يجي. يحفظك سامع ويبان. قول والله. اوتي رانا مع يوسف اون. انا مع خويا سامي يوسف اون ليك هذا كاع اليوم. قلب اللوز. هذه تعرف كاع ولا تحوم بها. انا ما تعرفنيش سمير وين عرفته انا ما عرفتني. ربك هي هو موح كلات لهم اللحم يا وسام. زقيتي كاع الناس وقيت معاك ذنوب. حميد ولا بوزيد في زوج كلات لهم اللحم يا سامي. راح تفطر روح حلال عليك. وراه حسام ويجي. لا ويبان. يا خويا يقولوا يوجد روحوا نبداو نخدموا يمونطينا برك هذا ما كان. شوي monter. يا وقتاش كاين حاجة شويبه. والله غير راني شوف. كاين حاجه. كانت حتكون حاجة مع البلاد. كاين حاجة. يعني كانت حتكون حاجة مع البلاد، وراح نقول لكم حتى تصدق ما صدقش، ما كانش ال matériel، ما صدقش، معليش، غيرها في غيرها. بها ما حبيتش نخدم حتى حاجة رمضان، كنت تاكل على الحاجة هذيك، ما جاتش، معليش. معليش. لا نوجدوا حاجة للعيد، راك تعرف. أنا معك. العيد انا كي نخدموا حاجة ب 3 ملايين، ب 4 ملايين. انا معاك خويا. كلام غادي نخدموا حاجة مليحة ونلحقوا message الشباب، وبالك من موراها يعاود يولي l'envie تاع باش نعاودوا نخدموا ان شاء الله ونعاود نروح نتقاف، parce que عباك قدنا بزاف الناس هي تخدم محتوى تافه بدعم كبير، وحنا نخدموا محتوى مليح بدون دعم. ربي يكون معانا، parce que ماشي سهلة تخدم باطل وتخدم حاجة مليحة وما يشوفوكش الناس، ماشي كاع سهلة وحاجه صعيبة بزاف. يغموك يغموك. او فيها ياسين وعلى بالو شغل تاع باش تكمل، شغل تكون عندك contenu في محتوى مليح والناس ما تشوفكش وتكمل، صعيبة بزاف، parce que الناس تدي في الدراهم وراهم حنا رانا يترينوا. نخدموا لا. حنا نخدموا باطل ونخدموا حاجة مليحة وهكذاك ما ما كانش. حبسناش، وان شاء الله فيها خير على كل حال. فيها خير. لا لا، عيط لي نجي. خلاص يا ياسين، تعرفني الله. ولا حبيت حاجة خفيفه، كاين حاجة خفيفه. خلاص يا اخي، تاع تيك توك. حاجة خفيفه، نتكلوا على ربي. خلاص، فيها كاين كاميرا. مريح. كاين كلش. وقتاش نريحوا نديروا planning العشيه؟ اليوم الخميس، السبت. نريحوا وقت نبدا نخدموا، نريحوا نديروا planning. نروح، انا رايح شحت انا. ها ورايح يا رايح. رايح. بالقفه. سبت خويا. الليل. سبت الليل نتلاقاو ونديروا planning. ان شاء الله. هاوتنا استناونا مع يوسف اون ابتداء من الاسبوع القادم، هذه هي. وبلا سمير. باينة في هذا يا مروان يا. يا شحال. هذا اسمع، هذا بالحطه هذه civil. هكذا. بديت شفنا السيناريو غير بالعقل. بسم الله. ها يا بسم الله، عطا الله يوسف. تيتام، سامحني ما قريتش commentaire تاعك، عن بالك العزيز مهدي les hommes. وسام، سلختي السيد، الله يهديك يا وسام. تيتام، ها هو عمك حميد، هيا انا رايحين عند عمك حميد قاو. ولا خويا راه طاح رجال قهوة ها. ها هنا تيتام، هنا عمي حميد ما هربش، رايحين قال لي شو ولا تما في القهوه، قلت له هنا ما هربش. قلت له روح تجيب حجيج. او قال لك روح تجي، ما حبيتش تجي ياك. لا، قلت له روح، قال لي نزيد نستفاد. قال له توحش العجوزه. يعطيك هوا. الله ينور، نضربوا دارة مع الولد، نعاود نولي عمي حامد نحلبوه شويه. الله ينورك عمي حامد. سيد علي، السلام عليكم. الله ينورك سيد علي. تيتم راهو فاطر، باينة هذه باينه. ادخل عند بابا، انا دخلت عند باباك وراهو بيعك باباك، قال لك كايا تهبطك معايا، ما حبيتش يا واحد البهلول، قال لك وما حبيتش تجي، ريح. الحيوانات ويصوموا هنايا. هو تاع ايدير. صح يا رايان، تحلبت له انت التيتام، تحلبت له بورحله محمد امين. صعب لكم ليك بورحله محمد امين، القصبة كاع بورحله يا محمد، شكون فيهم نتايا؟ القصبة كاع واسمها بورحله يا صاحبي. الله يبارك، عندك فاميليا باكي هنا يا خويا العزيز، غاشي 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 بورحله غاشي ما شاء الله. غاشي ما شاء الله بورحله، ربي يبارك ويزيد ان شاء الله. هم نطلع منا ثاني شربات قال. ها شوف شوف، السلام عليكم. سمحوا لنا خوتنا، سمحوا لنا خوتنا. الله ينورك كاين الزبيح. رايان بديت تعيي فينا. انا من ال boulevard des Martyrs. وروح لها كاع معمره ولا تحب معمره فميتك هنا يا خو. السلام عليكم. شوفوا هذاك عنده حلو. السلام عليكم. راني في ال live. وقتاش هادية؟ كي درت فيديو. شنو؟ تليفون confiance كيما خصك التليفون هذاك الزوج. يا عزيز بيدرو. شاء الله يعاود يولي ال live، هذا ما كان يا ربي. كاين سنة واحدة وزاد الصوفية بربويتية. اسمح لي. ايوا عبد الرحمن ال signal عندك ياسين، ماشي علاه. انا والله العظيم ما حبيت نفهم يا اخوي، نفهمش انا علاه. قوة. سكوت سكوت. هاد الله يهدي المخلوق على كل حال. بدا بدا pression. انا والله ما فهمت يا خوتي علاش يسينيالي هاد ال page هادي. رانا دايرين live جامع اليهود مع الغاشي مع الماكلة مع الضحك مع البصر. علاش signal ال live؟ انا حبيت شي واحد يقنعني هكذا يفهمني، فهمته يعطيني الفهم هادي نفهم بها، parce que ما لقيتلاش فهم هذا، ما لقيتلاش الحل. فهم ما لقيتلاش حل انا. علاش انت تسينياليني؟ علاه لماذا؟ علاش تسينياليني؟ الله يهديك الحال. راهي هبلتني، قلت لك يا ودي راهي 40,000، راهي 40,000 فوق، راهي 40,000، راهي 40,000 صاحبي. المهم خوتي لحقنا لنهاية الرحلة هنايا، بالك نقدروا ندخلوا منا ولا منا نشوفوا شوية، ونتلاقاو غدوة إن شاء الله ساعة قبل الأذان كالعادة والعوايد داع والعوايد داع. شنو ندخلوا لداخل نزموا لهم، ما نزموا لهم. المهم هاي قلعت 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 دعوة راهي مريطة يا ايتام يا صيفي. خليه هاك شوف شوف جالي صيفي تيتام الراد كابيل يا الراد كابيل. قال واحد يا خويا ما بانش، هذا مهدي ما بانش. اسمح لي اسمح لي يا الله ينور. عمك علي بوزيد عنده شغاكيل كحل فول سنيوة تاع النحاس. ساعة طول كو تيتام يجي نهار ويجي نهار ويجي نهار يجي نهارك انت تيتام او حال فيك بابك، يجي نهارك انت تبان. الله ينورك عبد الرحمن، الله ينورك، ميرسي خويا. خاوتنا خلوكم بخير على خير، نتلاقاو بعد قليل ان شاء الله قريب جدا، ندو قهوة ونطلعوا للدار، الله المستعان ان شاء الله. غدوه دات l'ambiance تاع الصح، عندنا live خوتي، هاوليك في ال commentaire كاين اسم تاع تيك توك يا.